جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية. أول شي كلي الحلو وبعدين بخليكي تروحي. هديك الملعونة طلعت قد حالها. أخذت شخار لتوقعه، وبس وقعته خطتها لهالبنت الملعونة رح تكون ماشية على الآخر معه. وبنتي جوماني والبيك اللي هون بيكونوا سوا بالبيت، حلوين كتير مع بعض. ورح صير أنا جانجي خانم، رح كون قاعدة بأعلى برندة بالقصر وعم اشرب كاسة شاي. ما جاي على بالي أعمل شي.